كيجبر عليها الغياب ديال زياش ومرابط. طبعا. حتى التدوير اللي دار بن هاشم تدوير غير مفهوم، تدوير في l'axe كل مرة واحد في شكل، تدوير في milieu terrain اللي خص يبدلوا l'axe. شفنا لاعبين، انا شفت لاعبين surtout ديال اسفي ما كنتش كنتظر منهم يديروا ذاك الاداء، حيت هما ils sont motivés دابا مع الوداد وقدام الجمهور ديالهم، راه غادي يدير الكل في الكل. علاش تكلمنا على بحال مثلا هذاك بحال الجيش والدور ديال الجمهور وهذاك واللعاب والايقاع و le rythme وهذاك و l'envie، راه اسفي كان عندهم. كيعطيك هذا. voilà، اسفي البارح كتحس بهم، يعني اولا ما باغينش يخسروا، ثانيا وقفوا الند للند الفريق الوداد، وحسوا بانهم يعني حتى النتيجة اللي داروا كتحس بهم بانهم راضين عن النتيجه. بالطبع ملي غادي يسالي غادي يقول بان لعبت مع فريق الوداد ودرت 1-1، راه بالطبع ما كاينش شي لاعب يقول كنت كنتمنى كون ما تماركاش عليا، هذه راه معروفة معروفة سميت. ولكن 1-1، انت كنتي خاسر، d'ailleurs كنتي خاسر وجا وسجلتي بواحد الطريقة اللي كان فيها يعني طريقه باش سجلوا هذوك اسفي، هو رغموا على نفوسهم باش يسجلوا.